الدور ديالي يختلف شوية على ممكن مجمل الاعمال القديمه، parce que sitcom واحد le genre، واحد النوع ديال الاعمال اللي كيبغي واحد الدقة في ال gag، كيبغي ال gag كيبغي ال comique de situation ماشي verbal. C'est-à-dire que l'atelier ديال الكتابة اللي فيها الاستاذ عدنان محجه، استاذ مهدي شهاب، يعني كيحاولوا يكتبوا لنا des scènes اللي فيهم واحد ال comique soft، واحد ال comique خفيف، واحد ال comique اللي كيوصل l'interlocuteur ب la situation. الدور ديالي جلال، واحد خونا كان عايش هو ومراته اللي هي حسنه المؤمني والابن ديالي اللي هو يوزار غالي. كنا عايشين في ايطاليا وهما نسابنا normalement، عز الحطاب وابتسام العروسي، وكنجيو عندهم vacances وكنصدقوا جالسين هنا لان دايرين مشكلة كبيرة في ايطاليا. كنصدقوا جالسين زعما مدايرين معاهم شوية l'embouteillage في ديك الدار. هذا هو le rôle ديالي. واحد ال créneau ديال ان يعني tout le temps انا يا ولدي يا مراتي كنصبوا على شي حد في هذيك الدار، كنحاولوا اننا نثبتوا بلاصتنا معاهم في ديك الدار، واخا حنا ضيوف ولينا حنا هما اللي الدار. ويوزار سميت ال personnage ديال ولدي قبيح شوية ومربي في نابولي، فهمتي، عقليته شوية عقليه. يلا سير قول. انا شيطان، انا مشى شويه، انا بزاف. محمد غالي وعندي 9 سنين وسميتي يوزار. اول مرة غادي نمثل في سيت كوم، ولا انا كنمثل في دراما، والتجربة الاولى مع رفيق بوفكار وجلال وحسنه مؤمني وبزاف ديال الممثلين كبار. اجواء جميله، كنصوروا en tant que famille، يعني c'est-à-dire عائله، ما بيناتنا لا حزازات لا، يعني كنخدموا la scène avant، كنريبيتيوها، كنحاولوا انجيكتيو فيها quelques gags، quelques sens d'humour. يعني اجواء عائليه، اجواء جميلة جدا. و ça c'est grâce à المنتج ديالنا خالد النقري اللي زعما كيبذل المجهودات ديالو كاملة باش نكونوا حنا à l'aise ونكونوا في au niveau يعني ديال l'interprétation ديالنا. سعاد حسن normalement هي نسيبتي، مامات مراتي، c'est-à-dire que ديما عندي معاها واحد العلاقة متشنجه الى حد ما، ولو ان ما عنديش معاها بزاف les scènes، mais هذاك شوية les scènes اللي كاين يعني كنحاولوا نخلقوا فيه داك التشنج المضحك، يعني داك les conflits d'humour si tu veux. C'est-à-dire علاقة جميلة à part ال tournage، هي علاقة اخويه ومن زمان، وسعاد حسن يعني بحال اختي الكبيره، c'est-à-dire كنحترمها بزاف. لا انا ما نقولش لك وجدت صعوبات، لان الخدمة ديالي هذه، فهمتي، يعني je suis censé ولا demandé à être au niveau du personnage. كاين واحد شوية ال recherche، كاين واحد شوية التقلاب، كاين شوية البحث، شوية الخدمة باش نوصلوا لذاك ال niveau idéal ديال l'interprétation ديال هذا le personnage اللي سميتو جلال. C'est-à-dire الصعوبات راه كاينه اي خدمة فيها الصعوبات، ولكن كنحاولوا نتجاوزوا ديك الصعوبات باننا نوجدوا حلول مرضيه، يعني اللي غتعجب المخرجة الجميلة صفاء بركة، واللي غتعجب يعني par la suite l'interlocuteur المتلقي ان شاء الله في رمضان. هذه ثاني مرة كنخدم مع صفاء بركة، مخرجة رائعة بكاع المقاييس، مخرجة فيها واحد ال côté إنساني، عاد كيجي يعني ال côté الفني. C'est-à-dire que هي انسان في تعاملها مع الممثلين ديالها، احساس مرهف، يعني كتحس بهم وكتحس بك امتى غتعطي وامتى غتقدر تبلوكا وامتى غتقدر، وكتقدم لك مجموعة ديال الحلول، la bonne direction بما تحمل الكلمة من معنى. دير مخرجه متكاملة صفاء بركة تبارك الله عليها. ماشي بداية، on est sur la quatrième semaine. Mais apparemment كاينين des scènes اللي رجعوا لي حنين، بحال عندي des scènes مع محمود بن الحسن. عرفتي محمود بن الحسن واحد الممثل مغربي ولد مكناس، وكنت درت معاه واحد ال téléfilm من ورا هادي واحد 20 ans، وتلاقيت معاه في sitcom في des scènes، بحال رجع لي داك الحنين، كيف رجع لي الحنين مع عزيز الحطاب في قسم 8 والحمريه. ملي كنصور معاه شي scène هنايا كنستحضر هذوك اللحظات اللي داز عليها اكثر من 22 و 23 عام. صراحة الكواليس كدوز مزيانه، كلشي مزيان مع بابيتو. بابيتو. ومع مهدي. L'abbiamo fatto bene. Ci aspettiamo in Ramadan al sitcom. مبروك زيادة. ياك؟ آه. قول لهم شي لعيبة في الطليانية. آه. باش نقول؟ بابيتو. بابيتو. Buongiorno بابيتو. Buongiorno بابيتو. صراحة الكواليس كنبقاو كنضحكو بحال une famille، زعما ماشي بحال جالسين كنتسناو في ال rôle ديالنا ونيشان la lecture، ماشي التمثيل اللي مقاربنا، زعما حنا comme une famille كندوزو الوقت مع بعضياتنا مزيان. اكيد، لان que ce soit السي النقاوي ولا لاله صفاء درت معاهم déjà زنقة السعاده، وانا كنت درت واحد السيت كوم قديم عندها 20 ans دابا، عائلة محترمه جدا، مع الاستاذ كمال كمال. C'est-à-dire que ال sitcom suis familier شوية plus ou moins بهذاك le sens d'humour ديالي، داك ال comique ديالي ال soft، يعني كنحاول injecter. التجربة غتبقى ديما مزيانه واضافه يعني للمسار ديالي. وصل الوزران صديقة كبيرة ديالي وأخت ديالي الصغيرة من دموع وردة، وأنا كنسج معها علاقة أخوية وعلاقة فيها ود واحترام متبادل. Ça me fait plaisir أنني ن partager معها des scènes هنا نيت في هاد الديكور، دار القفطان، قفطان مغربي. سلوى كتبقى ممثلة جميلة رائعة في الدراما، يعني كتمس قلوب المغاربة وكتوصل لهم، ودابا غتوصل لهم في رمضان في هاد السيت كوم بشكل واحد اخر، بشكل un peu مغاير على الدراما اللي كدير. اش نقول لكم، نتمناو ان شاء الله نوصلوا لرمضان بشكل زوين ان شاء الله، ورمضان مبارك سعيد، و que ce soit الناس كيبغيونا انا وغالي تحية لهم، والناس ما كيبغيوناش هما تحية لهم. ياك؟ ونشهد الدنيا أن هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك. تحياتي. ما تنساوش تزورونا على الصفحة الرسمية ديال لالا مولاتي وتضغطوا على subscribe باش توصلوا بكل جديد.